مع ان الشباب مطاوعه فقلوبنا احنا شوي شو اسمه ركيك على قولتهم. فاقول انا يا طيور الحب قولي وش تبين، غابتي تهت بلا ورد وشجار، ما تتقصون المحبة والحنين، وعاشت تقصون المفارق والسهر، لا تهيضين المشاعر من سنين، سافروا والقلب ما منا صبر، كل ما بنسى حياة الغايبين، أذكر كفوفات وادعني غهار، يا وقت عقب حر سجين، انخضع راسه وطعنته غدار، فرقونا وابتدى شوط الحزين، والنتيجة ثابتة 0-0، ما يغير حالنا غير المعين، هو إله الكون خلق البشر. سلام على راسي.